السلام عليكم حبيباتي، نتمنى تكونوا بخير، تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. جبت لكم اليوم القشور ديال الحامض اللي درت في الكيكات الحامض معسلين والسيرو اللي تنخرجوا منه ندوزو لسميتو. عندنا في كيلو ديال الحامض مع كيلو ديال سنيده. الا كان الحمض ديال هذا الوقت فيه الماء نستعملوا كيلو، كان ناقص ما نديروا كيلو الا ربع. نشدوا الحامض ونحكوا بهذه الطريقه، نحكوا غير هذيك القشيره الصفراء ديالو البيضاء لا. من بعد نشد ونعصروه، وفي العصير هذاك البال اللي تيبقى لينا نحيدو منه العظيمات ديال الحامض ونخوي السيرو كله تما فعلى القشور وعلى هذاك اللي تيبقى اللي فاش نعصرو الحامض تيبقى لينا في سميتو ديال عصاره ديال الحامض. من بعد هنا فاش درنا داك القشور اللي حكينا ديال هذاك كيلو الحامض زدنا عليه هذاك العصير، ومن بعد زدنا كيلو ديال سنيده. الحامض ديال هذا الوقت تيكون فيه الماء، يعني ممكن نديرو فيه كيلو ديال سنيده صافي ونخليو حدانا هكا في الكوزينه. فوق ما دزنا وحده نحركو، ما دزنا نقدروا نخليه حتى نهار كامل يومين ماشي مشكل. بانتنا شي عظيمه ولا شي حاجه نحيدوها، باقا تما نحيدوها صافي. وفوق ما دزنا نبقاو نحركو حتى يذوب. نقدروا نخليوه الليل كامل لغدا عاوتاني هكا حتى نحصلوا على هذا الخليط هكا داير تيتعسل. هذاك العصير تيتعسل تيجمع لك صافي. نشدو هكا الصفايه ونصفيوه تنصفيوه مزيان. من بعد ما نصفيوه نحركو مزيان ونبقاو نضغطو بسميتو باش دير لنا العصير لتحت يكون هذاك السيرو معلك، ومن الفوق تكون هذيك القشره. لاحظتوا انا راه درت كميه كثيره حيت جبت الحامض كثير ودرت كميه كثيره. ها هنايا ها القشره ديال الحامض اللي تعسلات، هذه هي اللي استعملت في الكيكات الحامض صافي. هذه انا تنشدها تنجمعها في الفريغو صافي. تنحتاجها في اي وصفه تلقاها بهذه الطريقه تجي معسله صافي. ونجمعها في البواطه ونخشيها في الفريغو. راه تحتاج بزاف ديال الوصفات وزوينه بزاف. هنايا السيرو اللي حصلنا عليه هذا هو السيرو. بالنسبه لهذا السيرو ممكن نشدو كاس هكا ديال السيرو نخلطوه مع 2 كيسان عفوا مع 4 الكيسان ولا 5 الكيسان ديال الماء. المهم على انتم على حسب الذوق ديالكم ديال الحلاوه. المهم كاس واحد ممكن يتخلط مع 4 ولا 5 الكيسان ديال الماء يكون بارد، وممكن نطحنوا فيه اي فخوي عندنا تفاح اي فخوي حتى بالبطيخ تجي رائعه. دقتها عند واحد السيده تجي فنه بالبطيخ. العصير ديال الحامض هكا بالبطيخ. المهم تنجمعوه في الفريغو وفوق ما احتاجيناه تنجبدوه صافي. هذه هي الوصفه ديالنا ديال قشره الحامض معسلين. نتمنى تجربوها وتعجبكم ان شاء الله يا رب. المهم هكا السيرو تيجي متقل. والقشره ديال الحامض تنستعملوها في الكيكه، نستعملوها في اي وصفه بغيناها ديال الحامض تجي زوينه تجي رائعه. ايوا بصحتكم وراحتكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ان شاء الله، وخليتكم على خير، وان شاء الله نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.